السلام عليكم، معكم قناة انبوكس عربي. حياكم الله بفيديو جديد، واليوم عندنا فيديو انستليشن حق الاس اس دي حق الاسوس اوروجي جي 751 جي. اول خطوة ان احنا نشيل البلاستيك اللي هني، وعقب نشيل البرغي اللي موجود حق هاي الكابر. عقب ما نبطل البرغي راح نشيل الكابر. طبعا نفس ما نشوف هني الهارد ديسك اللي اوريدي موجود ومركب في الاوروجي، وهني الهارد ديسك حق المكان الجديد اللي راح نركب في الهارد ديسك. فطبعا راح نشيل البراغي اللي موجودين حق الكادي. 2000 years later. طبعا عقب معانا اخيرا شلنا البراغي هذه، فالحين راح تشيل الكادي نفس ما نشوف. وعندك هني الساتا بورت، وعندنا هاي الهارد ديسك والاس اس دي من سامسونج 850 ايفو 250 جي بي. راح تراكبه، تتاكد انك راح تراكبه في نفس هاي القطعه في هني وهذه في هني في نفس الاتجاه. تراكبه بهاي الطريقه، تسوي سلايد هاند. خلاص الحين عقب ما ركبته في مكانه ترجع الكادي مكانها، وتثبت البراغي مرة ثانية في مكانهم. والحين عقب ما ركبنا الاس اس دي في مكانه راح نرجع الكفر مكان ما كان، نضغط عليه شوي شوي، وعقب راح نثبت البرغي اللي كان موجود نصكه مرة ثانية، وعقب نشيل البلاستيك. بهالطريقة ركبنا الاس اس دي في الاوروجي 751 جي. والحين راح نراويكم شلون نسوي ترانسفير حق السيستم من الهارد ديسك للاس اس دي الجديد اللي ركبناه بدون ما تخسر اي معلومات او داتا موجودة في الهارد ديسك مالك. طبعا اول شيء نروح جوجل وراح نكتب سامسونج ماجيشن، وراح ندش نفس ما نشوف على اول رابط، وبعدين راح ننزل تحت وراح نختار الداتا ميجريشن، وراح نسوي داونلود حق الابليكيشن اللي هو داتا ميجريشن سوفت وير. وعقب ما نسوي داونلود نسوي انستول، والحين نبطل البرنامج ونشغله. نفس ما نشوف هاي البرنامج نطق ستارت اول شيء، بعدين بيقول لك ان هاي بينقل من هاي الهارد ديسك للتارجت هارد ديسك اللي هو الاس اس دي الجديد اللي انتم ركبتوه. نفس ما نشوف هني السي وفي 180 جيجا. راح نطق ستارت وراح نطق يس. هو بيقول لك انه راح يمحي الهارد ديسك الاساسي. فنفس ما نشوف الحين عقب ما يخلص الميجريشن راح ينتقل كل شيء في الهارد ديسك الاساسي مالك للاس اس دي الجديد بكل سهولة، ويرد السيستم نفس ما هو يشتغل على الاس اس دي دايركت بدون ما يشغل السيستم من الهارد ديسك الاساسي. فطبعا راح ينقل لك كل البرامج وكل شيء موجود في السي. طبعا انا ما قدرت اصور لكم البايوس، لكن عشان تسوي بوت من الاس اس دي الجديد اللي عقب ما سويته ميجريشن، لما تسوي ريستارت حق الار جي راح تطق ديليت اول ما يبطل مرة ثانية. اول ما تفتح الشاشة من الريستارت راح تطق ديليت بشكل متواصل، راح يبطل لك البايوس. بعدين راح تروح على البوت، بعدين بتروح حق البوت اوبشنز وراح تخلي اختيار انه يسوي بوت من الاس اس دي الجديد مالك، وراح تطق بعدين exit and save. وخلاص هاي هي الطريقة.
وراح يسوي بوت كمبيوترك على طول من الاس اس دي ومن السيستم الجديد اللي هو على الاس اس دي. فهذه كانت طريقة تركيب الاس اس دي في الاورو جي. ان شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسون سبسكرايب ولايك وشير، ونشوفكم على خير.